طوكيو. راسنا. لك تركون، خليني فرشونك مع هودي جماعة الفرشاية والتمشاية والتسلاية. قوموا لا. شيلوا دايكم، شيلوا دايكم عن الكرسي تنعرف نقعد. هيدي واحد بس بيقعد علي. شيلوا دايكم يا شباب. ها؟ شلناهم يا حسن بيك. بعد تأمر شيء؟ بيك؟ نعم. بحك اللي بظهرك. لا قلت لك الإله اسكت. لك ليش تزعل؟ هيك الدنيا قايمة، حكلي تحكلك. هناك أطيب وينيكولي. يا حسن؟ نعم. بتحب البيك؟ بحب الكرسي. بتحب الكرسي أكتر من البيك؟ البيكوات تحصيل حاصل، بس إذا ما في كرسي نقعد عليه نقعد على الأرض. هيدا دخلوا لنا أرض نقعد عليها. والكرسي تحفظ الأرض. الكرسي؟ الكرسي بتحفظ الأرض، ولكن اللي على الكرسي بيحفظ الأرض. قوموا لا، بدنا نغير لها الوجه. ولعل كل شي فيه وجاه بدها تتغير، ما لقيتوا غير الكرسي؟ لا روحوا غيروا وجاهكم بالأول. شايفة يا ست؟ شايفة؟ من رغاوتكم صاروا الكل منجدين، والرايح والجاي ينجد فينا. والمنجدين من هون؟ طبعا المنجدين من هون، المنجدين من هون، والقماش شامية خليجية عبرية والمسامير روسية. وكمان روسية؟ ولك أمكن، لأنه إذا المسمار الروسي لحق وفات غير الله ما بيسحبه. الكرسي الروسي لا، بدكم تجربوا الكرسي الأمريكاني. الكرسي الأمريكانية بتهز. بتهز بس ما بتوقع. بس اللي بيقعد عليها ما بيعرف ايمتى بيوقع. لازم نغير، لازم نغير. قوم انا قلت لازم نوديها على المصنع للتصليح، ما عاد ينقعد عليها. لك هلا اذا وديتوها على المصنع هيهات ترجع مثل ما كانت، هيهات ما ترجع. قوم من عندك، لازم تتصلح، لازم تتصلح. لا هيدي الوحيد اللي بقت صاغ، والايد اللي بتنمد عليها بتكسر. تعالوا تعالوا تعالوا، ولا بهبط السما عليكم والارض اللي دنستوها بفخدها تبلعكم. سماسرة قوادين، برا ليه؟ برا برا برا. لك شو قصتك؟ شو قصتك؟ دافع عن نفسك، ما تخلي حدا يعمل وصاية عليك. ساعتها الحلم بيتحقق والوعد بيكبر والاستشهاد بيكبر. وبشعشع الكون وبتضوي الدنيا. ولك ليشك خجولي؟ خلي السماسرة تنخجل. انت ما تستحي، الحرة ما لازم تستحي. ولك مدي اجريك وحطي اجر بالشمال واجر بالجنوب، اجر بالجبل، اجر بالبقاع، خلي الكل تحت اجريك.